السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بجد أنا في الفيديو هو فيديو أنا مش عايزاه يتعدى، اللي هو يعني مش عايزاه يتعدى دقيقة. هنصحك نصيحة بجد والله العظيم هتفرق في حياتك جدا. يمكن كتير منكم عارفينها وممكن يكون أكتر مش عارفينها، زي ما أنا ما كنتش عارفة فايدتها غير من قريب جدا. وفي ممكن كتير يكون بيعملها ومتعود عليها وهو مش فاهم اللي بيحصل بعديها. وكمان ممكن يكون في كتير اللهم صل على النبي عارفها وبيعملها شوية وبيسيبها شوية. حاجة يا جماعة لو عرفتوها بجد مش هتسيبوها أبدا، وهي الأذكار اللي بعد الصلاة. أنا قاعدة معاكم يعني من قلب الحدث المصلية، أنا لسه مخلصة الصلاة ولسه مخلصة الأذكار اللي بعد الصلاة. تمام. على فكرة الأذكار اللي بعد الصلاة مش مجرد أذكار ومش مجرد ذكر. احنا لازم نكون مقتنعين ان اي حاجة الرسول عليه السلام ادهلنا سنة او حتى ربنا كتبها علينا فرض، فهي يا جماعة بيكون ليها اكيد فايدة ليكي، يعني بيكون ليها ربنا مستغني كده كده عن عبادتنا. بس الحاجات دي لازم هيكون بتعود عليكي بأي شكل من الأشكال. الأذكار بقى اللي بعد الصلاة دي لو عرفتي فايدتها بجد والله بجد مش هتسيبيها أبدا. وهي إن الأذكار اللي بعد الصلاة بتعمل نشاط رهيب يا جماعة في اليوم، بجد بتنشطك وبتخلص أي عمل ليكي بشكل غير طبيعي. لو انتي قدامك الدنيا مكركبة شغل، ايا كان الشغل ده شغل بيت، انتي ست بتشتغلي ووراكي شغل برا، ايا كان هتلاقي نفسك بتنجزي الحاجة والله ما هتعرفي انتي بتنجزيها ازاي. الاذكار اللي بعد الصلاة يا جماعة ما بتتعداش دقيقتين، ما بتتعداش دقيقة اصلا. تمام. ما تفوتوهاش لانكم بجد بتفوتوا خير كتير جدا في حياتكم. لو انتوا بتشتغلوا حتى وفي بريك مثلا في وسط الشغل بتاخدوه للصلاة، ما تصلوش وتجروا، صلوا وعودوا اقروا الأذكار اللي بعد الصلاة. ماشي. أولا يعني ألا ترجون لله وقارا، ما يكونش الصلاة اللي احنا بنصلي ونجري يعني اللي هو عشان احنا نخلص، احنا تاني ربنا مستغني عن عبادتنا. تمام. الفرض لازم تأديه، بس هو برضو ربنا مستغني عنه على فكرة. هو برضو الفرض ربنا مخليه فرض علشانك انتي، ومش علشان حاجة تانية يعني. الأذكار بعد الصلاة مع إنها سنة بس والله بجد بتدي نشاط رهيب. وكلنا أكيد عارفين الموقف بتاع السيدة فاطمة لما كانت زعلانة مع سيدنا علي، والرسول عليه السلام دخل عليهم وقال لها ايه اللي بينكم يعني وكده. فعرفنا ان السيدة فاطمة كانت محتاجة خادمة وكده. المهم فقال لي سيدنا علي طب سيب لي فاطمة. ماشي. وقال لها يا فاطمة هنصحك نصيحة هي يعني خير من الخادمة يعني. وقال لها ان انتي تسبحي بعد كل صلاة وقبل النوم برضو 33، وتحمدي 33 وتكبري 33 يا جماعة على صوابع ايديكم. ماشي. مرتين 33 سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ماشي. 33. ماشي لغاية اللي هو الصباع ده 3 مرات، مرتين كف ايدين مع صباع 3 مرات. ماشي كده 33. وزيهم حمد 33 وزيهم تكبير 33. وتختمي طبعا بأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ماشي. أنا عايزة أقولك إن والله لو عندك شغل لو عندك بقى مواعين وترويق بيت ومذاكرة أولاد، أو لو انت ست بتشتغلي بره حتى وعندك شغل المدير مكركب عليكي شغل، انت مش عارفة انت عايزة تخلصي الشغل وترجعي تعملي البيت، والله هتلاقي الحاجات دي بتنجز. انت هتبقي فجأة كده هو ازاي الحاجات دي انجزت، تلاقي الحاجات اتعملت متعرفيش انت عملتيها ازاي واكيد ان انت اللي عملتيها، بس والله هتعمليها وانت مش فاهمة ازاي اتعملت. فيا جماعة ما تفوتوش بجد الخير ده والنفع ده. تاني اي حاجة ولازم يكون عندكم يقين ان اي حاجة سواء سنة او حتى الفرض طبعا اللي ربنا مديهولنا
علشان ربنا عارف الميكانيكية بتاعتنا ان احنا ممكن نتكاسل، فعشان كده ربنا فرض الصلاة علينا فرض اللي هو لا يعني لازم تفصل في يومك ب5 صلوات، تمام، تقابلني فيهم وتصلني فيهم، لان ده برضو ليه فايدة ليك، وعشان انت اصلا كمان انت مخلوق في الدنيا عشان ده، بس برضو ده ليه فايدة ليك ولجسمك ولعقلك ولكل حاجة. ماشي. السنن بقى، تأكدوا يا جماعة ان الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش بيعمل حاجة الا لما يكون فيها فايدة، لازم يكون عندك يقين بكده، فاوعى تفوت بجد الموضوع ده. الموضوع مش اجر بس، احنا يعني سبحان الله ربنا مدينا الحاجات، والرسول صلى الله عليه وسلم مدينا الحاجات، يعني سبحان الله ليها فايدة لينا وناخد عليها اجر، يعني هو في اجمل من كده؟ وفي يعني بجد ربنا رحيم جدا، وربنا كريم جدا، وربنا جميل جدا. ربنا يهدينا ويهديكم جميعا ويرزقنا ويرزقكم التوفيق والإخلاص يا رب في القول والعمل. واتمنى ان يكون الفيديو ده ما يكونش فيه رغي كتير، انا عارفه ان انا رغايه، بس ما يكونش فيه رغي كتير، ويكون وصل المغزى منه ان يا جماعه الاذكار بعد الصلاه بجد هتفرق جدا في حياتكم. بس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.